السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. غنشوف فيه تصحيح تمرين جديدة في المناعة. إذا للتذكير حنا كنكملوا الاستعداد ديالنا بالنسبة للمناعة. فالمناعة بالنسبة للناس اللي كيقراو بالعربية فأنا كملت الدرس كامل، الدرس كامل مشروح من التقديم ديال المناعة حتى الأرجية وانتهاء بالفيروس وكذلك التلقيح والاستمصار. لأن غتلقاو الانستغرام، وفي الانستغرام ديما كنحط لكم السلاسل اللي غادي نخدموا متفقين، ونحط لكم بعض لي ديفينيسيون اللي غتحتاجوهم إلى آخره. اذا شنو مطلوب منك؟ مطلوب منك انك تفرج ليا، ضروري تفرج في الدرس. وراه ديجا صحنا وطني 2015 ضروره الاستدراكيه، و2016 و2017 و2017 عاديه واستدراكيه متفقين. وعاد درنا تصحيح ديال جوج ديال الفروض، صحنا جوج ديال الفروض، يعني هادشي راه كافي بالنسبه للمناعه. الا خدمتي هادشي بليس هاد الفيديو ديال اليوم راه كافي مزيان. اذا هاد الوطني ديال اليوم بطبيعه الحال غتلقاو فيه ديسكريبسيون، غتلقاو بوليكو فيه التمارين. دونك هذا وطني 2011 الدوره العاديه. كيضرنا على الزكام، وغادي نهضر لكم على واحد جوج ديال الحوايج مهمين الله يرضي عليكم تبعوا معايا مزيان. اذا الزكام مرض فيروسي واسع الانتشار. لفهم بعض الاليات مقاومه الجسم لهذا المرض، يعني الجسم كيفاش كيقاوموا هذا الزكام يعني هذا الفيروس، وتحديد الصعوبات التي تعترض الباحثين لانتاج لقاح فعال ضده. حنا قرينا التلقيح وغنفهموا علاش ما كاينش لقاح ضد الزكام، علاش بعض الفيروسات ما كنلقاوش فيهم لقاح مزيان. وتحديد الصعوبات التي تعترض الباحثين لإنتاج لقاح ضده. كما قلنا نقترح المعطيات الآتية. يرتكز مبدأ التلقيح على خاصيتين أساسيتين للاستجابة المناعية. التلقيح حنا شفنا بأنه كيعتمد على ياش؟ على الذاكرة، كيعتمد على الذاكرة المناعية، زائد كيعتمد على حاجة أخرى هي نوعي. إلا درت تلقيح ضد عنصر إكس، أنا عندي تلقيح غير ضد إكس. إلا دخل إكغيك ما يمكنش ندمرو بواسطة التلقيح. للكشف عن هاتين الخاصيتين، اذا فيما يقول لك خاصيتين ديال الاستجابه، اول حاجه غطيح لك في دماغك الذاكره بلس نوعيه. كيفاش غنعرفوهم؟ هادشي اللي غنعرفوه في هاد التمرين. اذا شو درنا؟ تمت معايره تركيز مضادات الاجسام في دم حيوان اثر تلقيه حقنتين متتاليتين. الحقنه الاولى تحتوي على مولد مضاد ا مزيان، والحقنه الثانيه تحتوي على مولد مضاد ا ومولد مضاد ب. تبين الوثيقه واحد نتائج محصله. اذا شوف معايا شو داروا هنا. جاو هذا هو المبيان ديالنا، غنجيو هذا هو الزمن باش بالاسابيع متفقين، يعني هنا هذا الزمن راه بالاسابيع في هذا المحور هذا. اذا غادي نحقنوا مولد مضاد ا. من نحقن مولد مضاد ا بعد مرور اسبوع سيتم انتاج مضادات اجسام ضد ا. هذا المبيان هذا، هذا المحور، هذا المنحنى هذا كيمثل لي زونتيكور. لي زونتيكور هما مضادات اجسام ضد ا. اذا من درنا الحقن الاول ديال مولد المضاد ا تم انتاج مضادات اجسام ضد ا فقط وبكميه منخفضه. اذا هذه كتسمى استجابه اوليه وهي استجابه متاخره. اذا علاش عندي مضادات الاجسام؟ فمضادات الاجسام كتبين بانه عندي مناعه خلطيه، والمناعه الخلطيه فهي مناعه متاخره في المره الاولى. في الاسبوع 4 تم حقن مولد مضاد ا ومولد مضاد ب. حقنا المولد مضاد ا ومولد مضاد ب. شنو كنلاحظوا؟ تم انتاج مضادات اجسام ضد ا بشكل سريع. يعني في الاول من دخل اول مره تسنينا سيمانه، كانت السيمانه ديال الروتار، يعني مناعه متاخره. من دخل في المره الثانيه هذه كتسمى استجابه ثانويه، يعني في المره الثانيه يعني كنخدم الذاكره المناعيه ديالي. اذا فيما كتنقص المده كنفهم بانه كاين الذاكره كتخدم. قيد معايا هادشي الله يرضي عليك. فيما كتنقص المده ديال الاستجابه كاين الذاكره المناعيه. اذا مادام ان المده نقصات كانت اسبوع، ما بقاتش اسبوع، ما حقنت ا ما ارتفعت ا. اذا هذه كنسميها استجابه اوليه، هذه استجابه اوليه، وهذه كتسمى استجابه ثانويه. هذه استجابه ثانويه ضد ا مزيان. زيد هنا حقنا مولد مضاد ا ومولد مضاد ب، يعني غنصاوب مضادات اجسام ضد ا مضادات اجسام ضد ب، غير بي اللي اول مره كيدخل. اذا مادام اللي اول مره كيدخل حتى هو خاص المناعه خاصها شويه الوقت باش تخدم. اذا حتى هي غتعطل اسبوع وغنصاوب مضادات اجسام ضد ب. اذا لحد الان شفنا خاصيه واحده اللي هي الذاكره. شنو الخاصيه الثانيه؟ هي مناعه نوعيه. من حقنت مولد مضاد ا انتجت مضادات اجسام ضد ا فقط. ها انت حقنتي ا صاوبتي مضادات اجسام ضد ا، حقنتي ا و بي صاوبتي مضادات اجسام ضد ا و بي. الا حقنا ا بي سي غنصاوبو مضادات اجسام ضد ا و بي و سي. اذا هنا مناعه نوعيه كنمشيو بالنوع. اذا الخاصيتين
هما الذاكره والمناعه انها نوعيه. مزيان، تطلبوا منا في السؤال قال لك السيدي صف نتائج معايره تركيز مضادات الاجسام في دم الحيوان، وصف ليا، ثم استنتج خاصيتين الاستجابه المناعيه التي تم الكشف عنها. سهله. اذا غنجيو غنوصفوا، غنقول بعد حقن مولد مضاد من حقنت مولد مضاد نلاحظ انتاج مضادات اجسام ضد صوبنا مضادات اجسام ضد بعد مرور اسبوع حتى داز اسبوع وبكميه منخفضه، بكميه ضعيفه، كتسمى استجابه اوليه ضد لاول مره كنستجب. مزيان. وفي الأسبوع الرابع تم حقن مولد مضاد و B، حيث نسجل إنتاج مضادات أجسام ضد بشكل فوري وبكمية هامة. دونك هنا كاين شي حوايج تبدلوا بارابور الأول، أنه ولات استجابة فورية وبكمية مرتفعة. هذه ديما كتكون الاستجابة الثانوية، يعني هنا خدمات الذاكرة. استجابة ثانوية يعني في المرة الثانية. وبعد مرور أسبوع يعني في الأسبوع الخامس نلاحظ إنتاج مضادات أجسام ضد بي بكمية منخفضة، استجابة أولية ضد بي لأول مرة ضد بي هي هذه. إذا خاصيتي الاستجابة المناعية هي مناعة نوعية بلس الذاكرة المناعية. هادشي اللي كاين. متفقين؟ إذا جاوبنا على السؤال رقم 1، إذا غادي نقلبوا الصفحة غنمشيو للصفحة 30 لفهم بعض آليات الاستجابة المناعية الموجهة. اللي بغى هاد البوليكوب هذا كنقول ديما للتلاميذ، اللي بغى هاد البوليكوب اللي فيه المناعي يصيفط ليا ميساج في الواتساب. النمرة ديالي راه كاينه هنا، غتلقاوها النيت كاينه لتحت في ليا ديسكريبسيون. صيفط ليا وغادي نصيفط لك هذا البوليكوب. لفهم دابا غندوزو للسؤال الثاني. لفهم بعض آلية الاستجابة المناعية الموجهة ضد فيروس الزكام. تم تتبع تطور تركيز كل من فيروس الزكام ومضادات الأجسام المضادة له واللمفاويات التي القاتلة في دم شخص تعرض للعدو بهذا الفيروس. اذا واحد الشخص تعادى بهذا الفيروس، بغينا نعرفوه كيفاش كيحارب بهذا الفيروس هذا. من غنسمع اللمفاويات تي سي مناعه خلويه، من غنسمع مضادات الاجسام دونك مناعه خلطيه. وديما الفيروسات كنديروا ضدهم مناعه خلويه ومناعه خلطيه، وشرحت لكم علاش. حيت الفيروس واحد الوقيته كيكون مخبي في خليه، كيتخبى في وسط خليه باش ندمرو خصني تي سي، واحد الوقيته كيكون حر باش ندمرو خصني مضادات الاجسام. اذا عطاونا واحد المبيان، ها هو هنا عندنا الاصابه، العدوى بالفيروس. شنو كنلاحظ؟ ثلاثه ديال المبيانات اللي عطاوني. متفقين؟ ثلاثه ديال المنحنيات باردون اللي عطاوني، ثلاثه المنحنيات. انا درت لكم بالوان، الفيروس بالخضر، تي سي باللون اسود، لي زونتيكور مضادات الاجسام بلون احمر. يقول لك وصف لي هاد المبيان. شنو كتلاحظ بعد الاصابه؟ شنو كنلاحظوا اول حاجه غترتفع هو الفيروس يبقى يتكاثر على حساب الخلايا. اذا كاين تكاثر للفيروس. غنقول وقتاش توصل القيمه القصويه ديالو؟ فين؟ تقريبا في اليوم الخامس. متفقين؟ ونعادم في اليوم العاشر. علاش نعادم؟ حنا غنشوفوا علاش نعادم. اذا عاوتاني كاين ارتفاع لللمفاويات تي سي. اذا شوف معايا، غير تي سي بدات كترتفع، هي مضادات الاجسام. مضادات الاجسام بانت في اليوم الرابع، وتقريبا تي سي بانت في نفس الوقت مع الفيروس. اذا انفو بدا كيطلع تي سي وبدا كيطلع مضادات الاجسام، بدا الفيروس كيموت. اذا هادو هما اللي خلاو الفيروس يبدا ينخفض حتى ينعدم. اذا غنقول عاوتاني بان التي سي طلعات وانعدمات، بينما مضادات الاجسام بقات مرتفعه. شنو هما نوع الاستجابه اللي متدخلات؟ استجابه خلويه واستجابه خلطيه. هادشي اللي كاين. غنوصف وغنقول مادام عندي التي سي عندي مناعه خلويه، ومادام عندي مضادات اجسام عندي مناعه خلطيه. اذا غنوصفوا دابا. بعد الاصابه بالفيروس نلاحظ ارتفاع تركيز هذا الاخير ليبلغ القيمه القصوى في اليوم 5. بلغ القيمه القصوى في اليوم 5 ديالو. تزامنا مع هذا الارتفاع وهو كيرتفع كانت حتى التي سي كترتفع. نسجل ارتفاع عدد اللمفاويات تي سي لتبلغ القيمه القصوى في اليوم العاشر. تي سي بلغت القيمه ديالها تقريبا في اليوم 10. وبعد بلوغهما القيمه القصوى شنو داروا؟ بداو كينخفضوا، ينخفضان تدريجيا لينعدم تركيز الفيروس في اليوم 10، بينما التي سي وقتاش انعدمت في اليوم 14. دابا غنهضر على مضادات الاجسام، مازال كاع ما دخلتها في هذه الفقره ديالي. اما مضادات الاجسام فظهرت في اليوم الرابع لترتفع بعدها تدريجيا، بقات كترتفع. اذا سولونا عن طبيعه الاستجابه. شنو نقول لهم؟ طبيعه الاستجابه المناعيه المتدخله ضد فيروس الزكام جوج نقاط. هي الاستجابه النوعيه بمسلكيها الخلوي لتدخل التي سي والخلطي لتدخل مضادات الاجسام. سهله، كنوصف كنقول مناعه خلويه مناعه خلطيه، حيت كاين تي سي كاين مضادات الاجسام. اسئله كيبقاو يتعاودوا.
اذا ملي غادي نسمع مناعه خلويه فاوتوماتيكمون عندي تي سي. غنسمع مضادات الاجسام او المصل عندي مناعه خلطيه. سولوني على الخاصيتين، اول حاجه غطيح لي في بالي شناهي؟ مضادات الاجسام زيد، وغطيح لي في بالي الذاكره المناعيه. صافي هادشي اللي كاين. متفقين؟ مزيان. دابا سالينا جوج ديال الاسئله الاولين، بقى لنا نجاوبوا على السؤال الثالث. نجاوبوا انا وياكم زعما عليه شفويا، هو الرابع، وتكتبوا معايا. اذا شوف معايا، يلجأ بعض الاشخاص في بدايه كل فصل خريف الى حقن اللقاح ضد فيروس الزكام. في كل فصل خريف كيديروا واحد الفاكسان ضد فيروس الزكام، على عكس بعض اللقاحات الاخرى التي تستعمل مره واحده في حياه الانسان. غنفهموا علاش هادشي. لفهم ضرورة استعمال لقاح جديد ضد الزكام كل سنة، أنجزت معايرة نسبة مضادات الأجسام الموجهة ضد مختلف المحددات المستضادية. شنو هو المحددات المستضادية؟ أي فيروس أو بكتيريا عنده واحد المحدد كيعرضو في السطح ديالو، عبارة عن بروتينات كيميزوه هو. متفقين؟ في دم شخص في مرحلتين من عمره. المرحلة الأولى عند بلوغه الثانية من عمره، وذلك إثر اتصاله لأول مرة بسلالة واحد. إذا واحد الشخص غادي ناخذوه وكان في عمره شحال؟ سنتين، اتصل بالسلالة الأولى ديال الفيروس. كيفاش دايرة؟ هاد السلالة الأولى فيها 4 ديال المحددات المستضادية، فيها A B C و D. 4 ديال المحددات بهذا الشكل ديالو. إذا من تلاقى معاه أول مرة شنو دار؟ دار استجابة ضده وصوب مضادات الاجسام. هذا المحور هذا كيمثل لي زانتيكور، كيمثل مضادات الاجسام. متفقين؟ وصوب مضادات اجسام ضد ا وضد بي وضد سي وضد دي، تقريبا في القيمه واحد اصطلاحيه. هذه ملي كانت في عمره شحال؟ عامين. تلاقى مع السلاله الاولى. مزيان. المرحله الثانيه عند بلوغه الخامسه من عمره، وذلك اثر اتصاله بسلاله جديده. ملي كان عنده 5 سنين تلاقى مع سلاله جديده، هي دي السلاله اثنان. شنو كتلاحظوا؟ واش السلاله اثنان كتشبه السلاله الاولى؟ لا. اذا هذا الفيروس كيتبدل، كيدير الميزاجور. هذا هو المشكل. الا كان الفيروس كيتبدل واخا ندير اللقاح ضده ما غنستافد والو. علاش؟ حيت اللقاح كيكون نوعي. انا الا جيت ودرت لقاح ضد السلاله الاولى غنتحمى غير من الاولى. الا جات سلاله جديده هذاك اللقاح ما غيدير ليها والو. هذا هو المشكل. علاش ديما الفيروس ديال الزكام كنلقاو معاه دي بروبليم؟ حيت كيتبدل، كيوقعوا فيه طفرات. متفقين؟ اذا الفيروس اللي كيتبدل كيدير الميزاجور صعيب انك دير ليه الفاكسين، حيت كيتبدل كل مره كيجيب لك فيرسيون جديده. متفقين؟ مزيان. اذا اول حاجه فهمناها بان هاد السلاله كتختلف على هاد السلاله. شكون اللي تبدل؟ كنلاحظ بان ا اللي غندور عليهم بقاو بحال سي بقى بحال، ولكن ما بقاش بي و دي ولا او و اف. اذا تبدلوا جوج ديال المحددات المستضاديه. اذا المناعه ديالو من غتخدم في المره الثانيه مع السلاله اثنان، هي ديجا شنو دارت؟ صوبات مضادات اجسام ضد من؟ ضد ا و سي ملي كان عنده عامين. يعني عندها ذاكره لمن؟ عندها ذاكره ضد ا و سي. اذا مادام عندها ذاكره ضد ا و سي، من غيدخل ا و سي في المره الثانيه غتصاوب ضدهم مضادات الاجسام في كميه مرتفعه جدا. اذا هذه كتسمى استجابه اوليه، ها هي، وهذه كتسمى استجابه ثانويه ضد ا و سي، استجابه ثانويه. وفي الاستجابه الثانويه ديما كتزاد. علاش؟ كاينه ذاكره ضد ا و سي. اذا جا سيدي قال قارن بين تركيز مضادات الاجسام الموجهه ضد مختلف المحددات المستضادة لفيروس الزكام في دم هذا الشخص في السن الثانية وفي السن الخامسة، واستنتج خاصية الاستجابة المناعية التي يكشف عنها الاختلاف. هذا الاختلاف هذا عطينا سيدي الخاصية. شنو هي الخاصية؟ تو سامبلومون هي الذاكرة. علاش؟ حيت تعاود تلاقى مع او سي في المرة الثانية. غادي نوصف. إذا كتب معايا الله يرضي عليك، غنكتبوه نجاوبو جماعة باش انت تعلم دير ليا سيدي شنو دير المقارنة. شنو غادي نقول؟ غادي نقول سيدي في السن الثانية، هي هذه جوج نقاط. كتب معايا في السن الثانية جوج نقاط. نلاحظ إنتاج مضادات أجسام ضد A و B و C و D بكمية منخفضة، بين قوسين استجابة أولية، حيت لأول مرة دخل هذا الفيروس. مزيان. فاصلة. وفي السن الخامسة وعند اتصاله بالسلالة اثنان
نلاحظ إنتاج مضادات أجسام ضد A و C بكمية مرتفعة، وذلك لتشارك الاشتراك السلالتين في هذين المحددين المتضادين اللي هما A و C. مزيان. نقطة. اش غادي ندير؟ خاصية الاستجابة المناعية، جوج نقاط. الذاكرة المناعية. صافي، هنا جاوبت وربحت 0.75 ديالي. مزيان. دابا غندوزو للسؤال الرابع. انطلاقا من مقارنة بنيتي السلالتين 1 و 2 لفيروس الزكام الممثلتين فين؟ في الوثيقة 3 هي هذه. شو غادي دير؟ عطينا سيدي يقول لي بأن التلقيح إلا درتي تلقيح ضد السلالة 1 ما غيحميكش من السلالة 2. بمعنى شي واحد اللي دار تلقيح ضد 1 واش غيضمن راسو بأن السلالة 2 كاع ما غتأذيه؟ بطبيعة الحال لا. علاش؟ قلنا بأن التلقيح يعتمد على خاصية مهمة اللي هي أنها التلقيح كيكون نوعي. إذا لا كان نوعي فهو كيهم نوع واحد. غنكتبوها. رابعا، يعتمد مبدأ التلقيح على المناعة النوعية، وبما أن السلالة 2 تختلف عن السلالة 1 فإن إنجاز تلقيح ضد السلالة 1 لن يحمي الجسم من السلالة 2. صافي، وهنا كملت هذا الوطني وهنا خديت لي نوت ديالي. اذا كما شفتوا فالمناعه ماشي هو شي درس اللي هو صعيب ولا تري كومبليكي. كنخدم بالوثائق، شي اسئله اللي كيتعاودوا خاص ترد ليا البال غير مع الفياش. بعض المرات كيحط لك الفياش راه خدمتها معاكم، درت واحد الوطني ديال 2008 متفقين، راه كاين في واحد الفرد وغادي تلقاه في ليا ديسكريبسيون. اذا نتلاقاو في فيديو جديد اللي غنشوفوا فيه حاجه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم.